صباح النور يوتيوب. راني ماشية تو للفريب باش نصور لكم كل شيء، اكيد مش كل شيء كل شيء، باش نصور لكم شنو شريت. انا بالعكس ماشية على خاطر جوري باش ناخذ كل جسكورات وبراول، خاطر الصغار يكبروا فيسع، لازم تاخذ لهم حاجة هكاكا باش حتى يكبر ما تغيظكش انك تطيش ولا تعطي لشكون كيف باش تبقى جديد وهكا. هاي تو نخليكم معايا. فيه كل شيء يا جماعة، السوق متاعنا فيه الزرابي، فيه البلاستيك، فيه كل الدنيا الكل. شوفوا البلاستيك، قنوات، وكل شيء أسوام أقل من البلايص الأخرى الحوانت. شوفوا يا جماعة شنو لقيت باش ناخذها الجوري ميكي. يا جماعة هاني ماشية تو باش نجيب جوري من الروضة، وشريت لها شوية حوايج تو نصورهم لكم. الحوايج شريت لها sandale محلاه زادة فيها ميكي، ميمي البنير حسيلو ميمي يظهر هكا، تو نصور لكم. سانفوريتو دق دق دق. نروح جوري، كنت شريت لك برشا حوايج. يعني جوري خزري هنا كاميرا، خزري الكاميرا، لا ما تخزريش العصفور، خزري الكاميرا. باي باي، قولي باي باي. اسمعيني، شريت لك برشا حوايج، شريت لك sandale فيه ميمي، لا ما تحبيش، شريت لك sandale فيه ميمي، اسمعيني، شريت لك sandale فيه ميمي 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 ميكي، قولي ميكي ميكي، وين ميكي ميكي؟ انا وريك خديت لك sandale فيه ميمي ميكي. لا مش هذا، مش هذا، هذا sandale ما فيهوش ميكي، هذا يشعل الضوء كهرباء. هذا راح بالدار. جوري جوري شنو عندك؟ عندك cadeau؟ عطوك cadeau في الروضة اليوم خاطر انت عاقلة؟ ها؟ ماهوش cadeau، راه juste باكو فارغ عطوه خاطر هي عجبها حبيت. خبي الباكو نتاعك، خبي. هي هي تعرفي ثنية الدار جوري انت؟ هاي سلام. شكون عطاهولك جوري الباكو؟ امشي هاي، امشي سخونة، امشي امشي روحي سخونة، سخونة الدنيا برشا تاع بحر. تو نروحو نفطرو ونرقدو ونمشو للبحر. باهي هاي ديما خرجي قدامك، اطلع يا اطلع، امشي تو ادخلي غادي ردي بالك. صحيتي صحيتي. شوفوا بربي يا جماعة، شوفوا محلاه ال sandale، ورخيص راه والله رخيص على الاخر. ميكي لا جوري سايب التليفون خليني نصورهولك. محلاه، ما عجبك؟ ما عجبها directement لبساتها فرحانة بيه. شوفي الدور بالحليب، شوفي شوفي تقطعت هذه، قطعتها في الروضة. إيه محلاه متاع بنتي، محلاه محلاه. إيه ومرتاح طريق، مرتاح على الله. شوفوا يا جماعة، شوف هذا مليون من الفريب شريتهولها. شوف محلاه، شو قدها راه بالضبط، ما قستوش ليها لا محالة ما توبو ميني. اي جوري شوف محلاه تاع صيف وكولورها متاع صيف. وهذه الروبة، شوف شوف الروبة ده محلاه. اليوم عندك الزهر جوري في الميمي، ميني اسمها ميني. اي شوف عشية، شوف شوف وقماش باش نحكي لكم. عجبتك جوري؟ هذيك باش تلبسيها مع الصندال نتاعك، شفتيها مع بعضهم. وعندك déjà انت دبدوبك ميكي محلاه. المريول، المريول نسقت لها معاها الشورت هذا caleçon، هو caleçon يجي لها يمكن للركبة به، حتى مع الروبة نحب نلبسها حاجة طويلة شوية مع الروبة، طيارة مع بعضهم. شو وهذا استيكي. مشو استيكي شو اليف. انا ما نفهمش برشا في الماركات لا محالة. المهم حاجة قماشها باهي وكها. وهذا مريول اخر محلاه، الوانو متاع صيف زاد، كلهم نفس النوع يظهر ليهم، كلهم نفس الماركات. هذاك اللي تحسو كالروبة جاي كبير شوية، يجيها كيما الروبة. شوف الالوان يجي مع كل شيء. هو هذا كا في الوان متاع صيف جوجو. خديت لها مع ال caleçon هاني باش نصوره. شوفوا بربي، شوفوا ال caleçon هذا ماهوش ملبوس جملة، راه شوف جديد جديد على الاخر ومحليه مزيان، كله ورد متاع صغار. شا وهاشم هاشيم، شفتوا كلهم هاشيم. هذا سروال، يعني عبارة سروال ما هو caleçon. انا باش نلبسهولها على اساس caleçon، باش نكبسه يعني نخليهولها يجيها للركبة هكا، نطلعو شوي يعني، نلبسهولها مع الروب مثال هكاك، مع حاجات هكاك. وهذوما شورتوات هي عندها برشا منهم، هذوما ما ديما نستحق الحقيقة. déjà هاني لابسة في الشورتات، نستحق منهم ديما انا هذوك. ماذا بيا ديما عندي اي شورت جوري، ماذا بيا يكون عندي منهم حتى اي شورت حتى 30 واحد، باش تلبس حتى مرتين هي في النهار، تبدل ب3 مرات بنت. يز هذوما باش نغسلهم الكل، مازلت ما غسلتهمش، ومن بعد نقيسهم لها. اما السانديل هاني c'est bon لبسيتهم، باش نحيهولها باش ترقد هي تو، باش تنني جوري. bye bye، قولي bye bye. لا okay bye. اعملوا اشتراك يا جماعة بربي.